السلام عليكم. معكم سام دي زاد. اليوم راح نشوفو كيف نكونطابيليزيو لي فاكتور تاعنا. دابور لازم نعرفو نديرو لا ديفيرونس اونتر اون فاكتور داشا سيرفيس ولا انفستيسمون، وهذه بارابور لاكتيفيتي تاع لونتربريز تاعنا. في ليكزومبل تاعنا لونتربريز سام دي زاد دير لا برودكسيون، دير ان برودوي فيني اللي سميناه الفا. وحنا باش نخدمو هاد البرودوي فيني واش لازمنا ماتير بروميير هي تكونسيديرا كوم اشا، لي فاكتور داشا. عندك سيرفيس يدخل فيها لي فاكتور تاع التليفون، لي ترونسبور بيرسونيل، لي باي دو لوكاسيون اكسيتيرا. نشوفوهم دو فاسون ايتاب بار ايتاب. لي انفستيسمون هما لي ماشين اللي نخدمو بهم، و بيان لي فييكول اللي شريناهم حنايا، ولا ماتير انفورماتيك، تو سكي انفستيسمون بيان سور. بيرسونيل لي شارج بيرسونيل خدامين تاعنا لي شارج تاعهم. كاين دي زوتر شارج راح نشوفوهم بار لا سويت. اليوم راح نشوفو لي فاكتور داشا. كاين شو لا ماتير بريمير. حنا لا ماتير بريمير تاعنا درناها الأ والبي والسي والدي والأو. باش نخدمو برودوي فيني الفا لازمنا هادوما هاد لا ماتير بريمير، هاد لي زارتيكل. تسمى كي نلقاو اون فاكتور فيها ارتيكل بارمي هاد لي زارتيكل، تسمى تكونسيديرا كوم ماتير بريمير، دونك اون فاكتور داشا. نروحو نشوفو عندي الموديل تاع اون فاكتور. هاوليك شرينا لارتيكل بي، دونك اون ماتير بريمير. هذا هو لا فاكتور جينيرالمون تجي هكذا. قبل ما نكونطابيليزيو لا فاكتور تاعنا لازم نشوفوها اسكو راهي كونفورم ولا لا. تسمى ميم تكون عندنا اون فيريفيكاسيون فيسكال، هاد لا فاكتور ماحش ترجتا. نشوفو لا فاكتور واش تكون فيها لو نون تاع الفورنيسور تاعنا اي تي اس اكس 2، لاكتيفيتي تاعو، لادريس، لي كوردوني فيسكو، لا دات، نيميرو دو فاكتور، لو نون و لادريس و لي كوردوني فيسكو تاع الكليون تاعو. حنا شينا من عنده، دونك حنا هما الكليون تاعو. هامليك نفيريفيهم اسكو راهم جوست. عندك ان طابلو فيه لي زارتيكل اللي شرينا 4 ارتيكل، تكون فيها بون ديزينياسيون هي الارتيكل، كونتيتي شحال شرينا كونتيتي، بري اونيتير تاع شاك اونيتي من هاد الارتيكل، وهنا المونطون. هنا كلش اونور تاكس بيان سور. صافي نديرو 36 فوا 15365. هذا هو المونطون تاعنا. توتال اور تاكس 1,300,000 هكاك. تي في ا 19%. 19% دي نحسبوها من لور تاكس. توتال تي تي سي هاوليك هو لور تاكس بلس تي في ا. توتال تي تي سي اون شيفر اون لتر. يكون فيها بيان سور الكاشي هنايا، الكاشي تاع الفورنيسور. ومن بعد نفيريفيو لي مونطون اسكو راهم جوست. تسمى كي نديرو 36 فوا 15365 يعطينا هكذا. كي نفيريفيو في لي 4 ارتيكل، ومن بعد نديرو التوتال تاعهم، توتال اور تاكس جوست، ومن بعد نديرو هذا فوا 19% نلقاوه جوست، توتال تي تي سي جوست. دونك لا فاكتور تاعنا راهي مليحه. ومن بعد عندنا اون بون دو ريسيبسيون. حنا لا فاكتور اون فاكتور داشا كي نديروها، كي نشرو ماتير بريمير لازم يدخلنا للستوك. كي تلحقني لا فاكتور نشوف اسكو فيها بون دو ريسيبسيون مع الماغازين تاعنا، كون كوا بلي الماغازين تاعنا لحقاتو السلعه وريسيبسيوناها وعطانا، تسمى يدير فيها لافي فافورابل تاعو. هكذا تسمى لا فاكتور تاعنا راهي مليحه ونقدر نروحو نكونطابيليزيوها. نروحو لبيسي كونطا. نو باردون، نروحو للدوسي، ندخلو الدوسي تاعنا. حنا قلنا شينا ماتير بريمير، دونك اجا نروحو اجا. في فاكتور داشا كاين دو بارتي، نكونطابيليزيو لا كونستاتاسيون تاع لا فاكتور، ونكونطابيليزيو لونطري تاعها للستوك. لا ماتير بريمير تاعنا دخلت للستوك، لا فاكتور تكونطابيليزا هنا جورنال اشا، و كي ندخلها ستوك تدخل هنا. هاوليك جورنال ستوك. نروحو نكونطابيليزيو دابور لا كونستاتاسيون تاع لا فاكتور تاعنا. فوليو نروحو كيما قلنا في لي فيديو اللي جازو
هو les mois le 2 janvier 2019. Ça fait 1. La date, le 2 janvier 2019. Numéro de facture. Bon, numéro de compte. Il y a 38. Achat stock. 38, c'est un compte intermédiaire entre la constatation de la facture ou l'entrée de le stock. تسمى كي تدخل كي تجينا اون فاكتور نكونستاتيها ومن بعد ندخلها للستوك، هاد 38 سي اوبليغاتوار، لازم يتصولدا. 38 سي ان كونت انترميديار. الا طاح لك وين ما تصولداش دوك يا ان بروبليم، يا لا فاكتور مازال ما تكونستاتاتش يا ما كونستاتيتش لونطري تاعها للستوك. عندنا اشا ستوكي، نكريو كونت واحد اخر، ندير ان سيري 381 matière première et fourniture stock. هنا هذا 38 اشا ستوكي في لو كا وين اونتربريز تشري مارشانديز وتعبد لها البيع، تسمى ماشي ماتير بريمير، تسمى تشري ان برودوي فيني وتعبد له البيع ديريكت. دونك ما فيهاش ماشي اونتربريز دو برودكسيون كيما حنا كي تشري برودوي وتعاود له البيع، هذاك هو اشا ستوكي. شريت شريت برودوي ستوكيتو ما تعاود خرجته. حنا 381 ماتير بريمير شرينا. référence هو numéro de facture 00519. هنا نكتبو constatation facture ETS X fournisseur تاعنا واسمو X2. نروحو نديرو اونور تاكس، خاطر حنا على بالنا بلي لا ماتير بريمير تاعنا تدخل الستوك توجور اونور تاكس، باسكو تي في سي با اون شارج. تي في ماشي شارج، تي في سي ريكوبيرابل. تي في اشاك فوا دائما تي في تريكوبيرا. شكون يكونسوميها؟ سما عند من تروح عند لو داني سما الكونسوماتور الاخر. 264088 هذه التي في نريكوبيريوها ومن بعد نشوفوها كيف ريكوبيريها. كاين باسكو عندنا هادوما لي فاكتور داشا ومن بعد عندنا لي فاكتور دو فونت. عندك تي في سور اشا، عندك تي في سور فونت. لا ديفيرونس يا تخلص لي زامبو يا تعاود يكون عندك ان بري كونت. de toute façon نشوفوها في لي ديكلاراسيون تاع لي جي سي كونت تاعنا. نعاودو نولو 1,389,937 1,389,937 937. عندنا كونت تي في ا، خصنا نكونطابيليزيو هكذا. لور تاكس عنده كونت تاعو، تي في ا عنده كونت تاعو، تي تي سي عنده الكونت تاعو. كونطابيليزينا حنا في 38 اونور تاكس. دوكا نديرو كونت تي في ا. كونت تي في ا 445 هاوليك. في الانسياف تي في ا في 445 ما يديرش لا ديفيرونس اونتر تي في ا سور اشا تي في ا سور فونت. مي حنايا نديرو نعاودو نسمى سيباريو اونتر تي في ا سور اشا ولا تي في ا سور فونت. نديرو ان سيري 445 1 تي في ا سور اشا. كي نقولو تي في سور اشا ماشي غير تاع لا ماتير بريمير. تي في سور اشا تسمى ميم في لي فاكتور تاع السيرفيس ولا انفستيسمون تكونسيديرا كوم اشا، باسكو حنا ايكيبمون شريناه اشا. كاين اشا فونت، تي في سور اشا ولا تي في سور فونت. deux cent soixante-quatre 088 03 88
0.3. كونتر بارتي تاعو هو الكونت فورنيسور. هاوليك مام هنايا في لا كونطابيلتي لازم توجور نديرو تسمى نسيو نكريو لي كونت باش تسهلنا في الخدمه، باش من بعد كي نعاود كي نروح ندير كونسلطاسيون تاع لي كونت تاعنا كي نروح للكرون ليفر يعطونا بالديتاي. نقدر ندير انا فورنيسور كات فيه اشا سيرفيس بون انفستيسمون مكري 404 خطير، بصح زعما هنايا ندير اشا سيرفيس. مي هي نو لي فورنيسور تاع لا ماتير بريمير نديرهم كونت وحدهم، ولي فورنيسور تاع سيرفيس نديرهم كونت وحدهم. نكريو نديرو 410 هاوليك فورنيسور دو ستوك نحي اي دو سيرفيس نحيها هاوليك سومي على الاكسيليار. ميم تسمى في 4010 فورنيسور دو ستوك حنا عندنا بليزيور فورنيسور، دونك شاك فورنيسور يكون عنده الكونت تاعو وحده. حنا ما نديروش في الكونت برينسيبال زعما 410 فورنيسور 411 فورنيسور، نو 410 هو الفورنيسور دو ستوك، ومن بعد عندنا لي زوكسيليار، عندنا لوبسيون تاع لي زوكسيليار. في لي زوكسيليار نكريو تسمى لي كونت تاع لي فورنيسور تاعنا. سومي على لوكسيليار يبدا بالاف اف باسكو فورنيسور دو ستوك. تاع سيرفيس نديروها يبدا باس، وانفستيسيون يبدا بالاي، يا با بروبليم. دو فاصون نلحقوا لها نديرو اوكي. كي ندير هنا 4010 يعطيك لاكسي باش تدخل اوكسيليار، راهو فيد. نديرو انسيري يبدا توجور باف قلنا دوب 01. هنا نديرو لو نو تاع الفورنيسور تاعنا اكس 2. هنا نكتبو لي رونسينيمون تاع الفورنيسور تاعنا بومرداز. عندك الماتريكول فيسكال، ارتيكل دامبوزيسيون، نيميرو دو ريجيستر كوميرس، هادوما كاع نكتبوهم. نشوف اسكو عندي سو فورما بابي باش نقدر نكوبيهم ديراكت. هاك عندي بون ماتريكول فيسكال 125 48 564 654 865. Article d'imposition 35 69 85 475. Au numéro de registre commerce 12 B 25 8 74 136. نيميرو التليفون وكدا ما عنديش. كونتاكت تسمى الكونتاكت تاعنا مع الدي اف سي تاعهم ولا تاع ولا سيرفيس كوميرسيال ما عندناش، نديرو اوكي. ان مليون 654 000. كي نروحو لا فاكتور تاعنا هذا هي وريالمون صح. الفورنيسور يسالنا اون تي تي سي، الفورنيسور يسالنا اون تي تي سي. كي نخلصوه اون تي تي سي، نخلصوه لور تاكس و تي في. هنا واش درنا؟ هنا كونستاتينا لا فاكتور تاعنا، لا كونستاتاسيون تاع لا فاكتور. لازم هاد لا ماتير بريمير دوكا ندخلوها للستوك كما قلنا مع الاول. نروحو للستوك، قلنا لو 2 جانفي باش ندخلو للستوك الكونت 31. هاذيك هنا عندنا لوبسيون تاع اونيتي. باغ اكزومبل حنا لونتربريز تاعنا عندها بليزيور اونيتي، بليزيور سما عندنا اونيتي في وهران، اونيتي في مستغانم، اونيتي في بجايه. عندنا بليزيور اونيتي باش نعرفو شاك اونيتي شحال مديناها لا ماتير بريمير. هادوما سي ما عندهم حتى علاقه مع البيلون، هادوما سي دي زوبسيون اللي يكونوا عندنا.
نديرو توجور نوفو ولا انسيري، نديرو 01 نكتبو اورو. لا ريفيرونس تاع لا فاكتور تاعنا توجور 20519. constatation facture ETS X2. بون ندير ليسباس. هنا كيما قلنا مع الاول لا ماتير بريمير تاعنا تدخل الستوك بلور تاكس، توجور تدخل اونور تاكس. 1,389,937. كونتر بارتي تاعها كيما قلنا مع الاول 38 سي ان كونت انترميديار، دونك نعاودو نديرو 38. هاوليك سي بون. هنا واش درنا؟ درنا كونستاتينا لا فاكتور ودخلناها للستوك. هاوليك 381 اللي قلت لكم ان كونت انترميديار اللي لازم يتسولدا اوبليغاتوار يتسولدا. هاوليك مسولدي. 31 ستوك تاعنا عندنا سولد دي ب 1,300 كالك. تما في ستوك عندنا هاد لا ماتير بريمير. نروحو كيما قلنا مع الاول في لي زاشو 38 قلنا تسولدا، با بروبليم. 445 عندنا 264,000 تي في نون ريكوبيري مازال ما تريكوبيراتش. كونت فورنيسور عندك 1,600 كالك. لوكسيال تاعو ديما تسمى اف 001 هو اي تي اس اكس 2. هاوليك شحال يسالنا. نروحو نشوفو البينو. هاوليك ستوك في 1,300 كالك. تي في ولا حنا نسموها بريكونت. كي تكون تي في نون ريكوبيري تسمى كي يقعد لك توجور تي في مازال ما تريكوبيراتش نسموها بريكونت. وكي يكون الكونترير تي في ابي بريكونت صافي تي في راهي عندك تسمى انت تسال لي زامبو تي في و تي في ابي اللي لازم تخلصها. عندنا بريكونت فيه 264,000 وهنا لا بنك فيه 27 مليون دينار توجور تاع الكابيتال سوسيال اللي لحقنا. في الاكتيف هذا واش يتبدل. هنا نروحو للباسيف. عندك هنا لي دات فورنيسور 1,654,000 تاع فورنيسور واحد. هذا كي نخلصو باغ اكزومبل خلصنا الفورنيسور هذايا ينقص منه لي دات ينقصو وينقصو هنايا ينقصو في الاكتيف من لا بنك. بون يتقسم لا بنك ولا من لاكاس سا ديبون وقتها من خلص الفورنيسور تاعك. تما كي تخلص فورنيسور ينقص منها. وفي تي سي ار ما كاين والو. تي سي ار ما كاش موفمون باسكو ما يوتيليزينا لا الكونت 6 لا كونت 6 شارج لا كونت 7 برودوي ما كاش. هاذيك واش درنا حنا؟ درنا باك شينا ماتير بريمير حطيناها في ستوك. هذا ماك. نروحو نشوفو فاكتور واحد اخرى. اكزومبل واحد اخر تاع فاكتور داشا. بون نروحو فاكتور نشوفوها. عندنا لو 2 جونفي. هاوليك واش شرينا؟ شرينا الارتيكل ا. دونك هادي هي تكونسيديرا كوم ماتير بريمير. شرينا 7 ارتيكل كاع يتيك تاع الان. مشينا مع عند فورنيسور واحد اخر اسمو اي تي اس اكس 2. لادريس تاعو الجزائر. عندنا لي كوردوني فيسكو با بروبليم. كي نفيريفيو لا فاكتور بلي راهي مليحه ميم لا كالكول تاع هاد لي دوني راهم جوست. اون شيفرون لاتر مونطون جوست ماشي غلط.
نفيريفيو الكاشي بون دي ريسيبسيون كيما قلنا كاع من قبل ميم اشاك فوا تعاود تسمى شاك فاكتور تلحقنا تعاود هاد لا فيريفيكاسيون سي رابيد دو فاسون ماشي هاوليك. دونك نروحو نكونطابيليزيوها. لا دات تاعها لو 15 جونفي دونك ال 1 لو 15 جونفي 2019 نديرو كيما درنا 381 ماتير بروميير فورنيتور ستوكي ولا اشا ماتير بروميير دبل 01 2019. هنا توجور تخرج تاع لي كونطابيزيناها اللي قبلها كونستاتاسيون فاكتور اي تي اس اكس 1 نحي اكس 1 نديرو اكس نحي اكس 2 نديرو اكس 1 111000 هايليك 111759.37 37 كونت تي في 445 1 مع انه كي تخدموا تولوا تحفظوا لي كونت هذوما تما تولوا كيقول لك كي تروح تشوف فين فاكتور ديالك تحط ديالك 445 1 تما تي في تحفظوها تما لي كونت يتحفظوا من بعد 21 234 28 هكذا وين نروحو لكونت فورنيسور يعطيك تاع اوكسيليار عندك اي تي اس اكس 2 كان شيت مع الفمان فورنيسور نحطو هنا كي شيت مع فورنيسور واحد اخر اسمه اكس 1 نكريلو كيما كاينه من قبل. بون اف دبل زيرو ده كنديرو الان ما يقبلهولكش يقولك هذا اكزيستي ديجا تاع اي تي اس اكس 2 لازم دير لي تحتو اكس 1 باردون اكس 1 نروحو نشوفو لي كوردوني فيسكو تاعو هايليك نشوفو اسكو عندي فورما بابي هايليك ارجي. بون هنا ما كان نعاود نكتب كلش باش نربحو شويه وقت نورمال كيما درنا مع الاول ماتريكول فيسكال نديروه ارتيكل دامبوزيسيون نيميرو جيست كوميرس وديرو اوكي دوها من لا فاكتور منا هاملك هاد ثلاثة هادوما و لادريس نديرو اوكي عاود كريا لنا دوزيام cent trente-deux 993 50 65 132 993 65 يا با دو بروبليم. دوكا نروح ندخلوها للستوك. بون ندي المونطون تاع اونور تاكس باش ما كنا نعاود نكتبو نروحو للستوك توجور قلنا لو 15 نديرو 31 هاديك توجور فيه وهران ولا نزيدو حاجة واحدة أخرى نزيدو واش درنا مع الأولى لا ريفيرونس درنا 02 نديرو باغ اكزومبل الجي جاية لا ريفيرونس هي 001 2019
نحو اكس 2 نديرو اكس 1. عندك هاد المونطون. المونطون هذا اونور تاكس. هاوليك 111,759,37. كونتر بارتي تاعو الكونت 381. السولد ديبي ب 111,000. دوكا نكريديتيو هاد الكونت يتسولد. نروحو البيلون تاعنا. في الاكتيف رجع الستوك تاعنا فيه 1,500,000 وكالك. البريكونت تاعنا طلع فيه دو فاكتور 285,322 فيه تي في تاع لي دو فاكتور اللي درناهم. لا بنك تاعنا مازال فيها 127 مليون دينار ما تبدلش. هذا في الاكتيف. نروحو للباسيف. تلات فورنيسور طلع 1,700,000 وكالك فيه دو فاكتور. كي نعرفو باغ اكزومبل نحبو نعرفو الثمن هاد قبل ما ماشي حنا كونطابيليزينا كاع ديجا لي فاكتور، ما على بالناش شكون اللي سالنا دراهم شكون كدا. حبيت نعرف انا كي نروح نشوف البيلون نلقى في دات فورنيسور 1,787. كيف نعرفو الثمن هاد لي فورنيسور؟ نروح للكرون ليفر. نروح كرون ليفر راح ندير كونستاتاسيون كونت كونسلطاسيون كونت باردون. نديرو 4010 يعطيك لاكسي تاع هنا ندير تاع كونت اوكسيليار اف. هاوليك فورنيسور اكس 2 يسالك 1,500,000 وكالك. و اكس 1 يسالك 132,000 في الديبي. كي تخلصو يولي واحد مونطون واحد اخر هنايا بالكريدي باش هنا يخرج لك السولد. سما تقدر تعطيلو 50% من لا فاكتور، تقدر تعتمدلو 80% 100% تتمدلو هنا باش يوقع لك السولد. يقدر يكونوا بليزيور فاكتور 10 لي فاكتور خلصتو 4 برك. دونك هنا يعطيلك هنا في كونسلطاسيون كونت هنا تخرج لك لا سيتياسيون تاع الكليون تاعك كاع. نروحو لكونت تي في 445 هاوليك في الديبي فيه تي في تاع لي دو فاكتور اللي عندنا 264,000 و 21,000. هذا مازال ما تريكيبيراوش. نروحو ل 31 ستوك تاعك واش فيه. هاوليك عندك 1,500,000 كاك لقيناها في البيلون تاع هاد لي دو فاكتور. نروحو نشوف فيهم فاكتور واحد اخرى الاخرى باش ما كنا نطولو في هاد نشوف فاكتور واحد اخرى. هنايا عندنا لوكاسيون دو فواتور. هنا هذا سيرفيس ما تكونطابيليزاش اليوم. عندك هنا تيليكومونيكاسيون. هنا لا فاكتور تاع التليفون سيرفيس ما تكونطابيليزاش اليوم. عندك هنا واش تشرى امبريمونت بي سي بورطابل. هنا هادوما دي انفستيسمون ما تكونطابيليزاش هنا. تاع لي 2 جونفي لا فاكتور نيميرو 005 19 ما تكونطابيليزات ديجا دونك مازالش نكونطابيليزيوها. لازم توجو نديرو كي نكونطابيليزيو اون فاكتور تكون على بالنا بالك تكونطابيليزي اون فاكتور دو فوا راح تفوسي كاع البيلون تاعنا. عندك هذا سي 1 سي 2 سي 3 سي 4. هاك فورنيسور واحد اخر اسمه اكس 3 31 جونفي 2019 شرينا هاد السي. شوف دي بريفيرونس هو كيف بصح دي بريفيرونس نروح نشوف فيهم فاكتور اللي تشرات مع اكس 1 ولا اكس 2 باش نشوفوا كيف خرجنا في الكرون ليفر. وهذه نخليها لكم ديجا نخليها لكم كونطابيليزيها وحدكم. انا كونطابيليزيها من بعد في لا بروشين فيديو ان شاء الله نمد لكم ريزولطا كيف تخرج ونشوف اسكو نطيحوا كيف ولا لا. هاولك لارتاكس 336 974 95 تي في 64,025,24 توتال تي تي سي 401,019 سنتيم. هذه كونطابيليزا وحدكم ومن بعد
المرة الجاية نديرو كيف يخرج لنا. هادي شرينا من عند اكس ا لو 19 فيفري 2019. واش شرينا هاد لي برودوي بهاد لي زارتيكل. دونك ماتيير بروميير نروحو نكونطابيليزيو هاد لا فاكتور كيما قلنا مع لو. لازم نفيريفيو لا فاكتور، اسكو نفيريفيو البون دي ريسيبسيون تاع لا ماتيير بروميير، ومن بعد نروحو نكونطابيليزيو لا فاكتور. هاك واش عندنا صح. نروحو الفوليو تاعها وشنو لو 19 فيفري 2019. دونك نروحو اشا 2 فيفري le 19 février 381. La référence 09 2019. Constatation. Facture ETS X1. شحال montant 180 181 120 53 53 53. Compte TVA 34 412 90. 34 412 90. Compte fournisseur 4010. اف حنا قلنا اكس ا صافي يجي لهنا وكنا نكريوه باسكو مكريي ديجا. 215 533 43. هاك دوك رانا جوست. نروح ندخلو لا ماتير بريمير تاعنا الستوك. دو قلنا لو 19 فيفري 31. هنا باغ اكزومبل شينا الجاية لا ريفيرونس 09 2019. Constatation. Facture ETS X1. Trente-huit. هايلك 181 120 53. توجور ندو اور تاكس. تدخل للستوك وتخرج شغل لا ماتير بريمير، تدخل للستوك وتخرج من الستوك بلا تاكس. كي نروحو للكرون ليفر نديرو 4010 اكس 1 يخرجوا لهنا في الدي بي. عندنا دو فاكتور هايلك. نروحو للبيانو لاكتيف واش عندنا ستوك زاد ولا 1,600,000 وكالك. بريكونت تي في فيه 319,000 هذا ما يتبدلش. نروحو ليدات تاعنا بون باسيف نروحو نشوف شحال يسالونا عندنا ليدات. رجع عندنا 2,000,000 وكالك فيه 3 فاكتور ماهمش خالصين. نعطيكم اكزومبل تاع باغ اكزومبل خلصنا فاكتور من لي فاكتور تاعنا لا دانيير فاكتور هادي نقولو باغ اكزومبل هادي خالصه
215533,43. حنا عندنا دراهم في اسمه في سوسيتي جينيرال. دوك عطينا له ان شاك من سوسيتي جينيرال. نروحو وقتاش خلصناه لا فاكتور هادي وقتها كونطابيز 19 فيفري. نديرو باغ اكزومبل لو 25 فيفري عطينا له ان شاك بهاد المونطون. نروحو لهنا avec Société Générale de, parce que je choque le 25 février. Le compte fournisseur يزيد في الكريدي وينقص في الديبي. حنا كي كونطابيليزينا لي فاكتور داشا درناه في الكريدي باسكو لا دات هي تطلع كي نقصوها تسمى كي نبداو كي نقصو من لي دات تاعنا نحطوها في الديبي 4010. شكون خلصنا x1 ولا x2؟ حنا حنخلصو x2 x1 ريفيرونس في لا بنك. لا ريفيرونس تاعنا وشنو؟ الا درت لهم ان شاك تحط هنا نيميرو تشاك. الا درت لهم ان فيرمون بانكار تكتب هنايا او دي في او دو فيرمون. الا درت واش عندنا هذا واش كاين. الا درت ان شاك دو بنك ولا شاك سيرتيفي دير نيميرو تشاك ويريح. حنا نديروها باغ اكزومبل عطينا لهم un chèque ordinaire, chèque normal, chèque banque. C'est numéro de chèque par exemple هكذا. باش نكتب règlement facture ETS X1 في الديبي شحال فيها 215 533 43. الكونتر بارتي تاعها شنو؟ باش خلصناهم بسوسيتي جينيرال لا بنك 512. الكونت 512 لا بنك يزيد في الديبي وينقص في الكريدي هكذا صافي 512. نروحو ندير كونسلطاسيون كونت 4010. نديرو اف هادي واش يخرج لنا في الدي بي عندنا دو فاكتور وخلصنا وحده. شوف هادي هي خالصه نديرها بلي سباس هكذا هادي خالصه صافي. شي يقعد لنا 132000 ماهيش خالصه. هنا ماهيش خالصه. هذا هو الصولد اللي قعد. x2 عندنا شينا ما عنده فاكتور وحده مازال ماهيش خالصه. كنروحو الكونت 512 تاع لا بنك. بون نروحو لهنا كونت تاع لا بنك نديرو 512 هذاك. واش نلقاو اونكاسمون كابيتال سوسيال اللي درنا لا دانيير فوا. انا بدلت باك في لا دات باسكو لي فاكتور تاعي كاع درتهم جونفي فيفري مارس حتى لديسمبر ولا. ودانيير فوا في ليكزومبل تاعنا في لا فيديو الاولى واش درنا لونكاسمون تاع الكابيتال سوسيال في موا دو مي ستاتيو تكريا في موا دو جوان. دونك بزاف نحينا نص عام بزاف. صافي واش درت انا موديفيت رجعت برك كونكوا الستاتيو تاعنا في جونفي اونكيسينا درنا في جونفي. تسمى هي في لي سيكوريتي الكونطابل ما يتبدل والو. بدلنا غير لي دات باش يكون عندنا عام كومبلي نقدروا نديروا فيه لي دات. درنا كي درنا دانيير فوا ستاتيو تكريا في جوان ونونكاسمون تاع كابيتال سوسيال في جوي. دونك عندنا جوي اوت سبتمبر اكتوبر نوفمبر ديسمبر لي 4 ولا لي 5 موا اللي قعدوا ما نقدروش نديروا فيها حاجه كبيره. عاود رجعت حتى لجونفي باش يقعد عندنا عام كومبلي تاع خدمه. اونكيسينا في سوسيتي جينيرال 27 مليون دينار وليك لي مون فاكتور 215533 43. حنا هنايا في لا كونطابيليتي عندي السولد تاعي تاع سوسيتي جينيرال 26 مليون 784. با فورسيمون هذا هو اللي يكون في لا بنك. على باه نخدمو ايطا دابروشمون بانكار. حنا كي مديت الشاك هذا الفورنيسور
با فورسيمون الفورنيسور راح يديبوزيه سير بلاص في لابنك، يقدر يقعد 10 ايام، يقدر يقعد شهر، يقدر سا ديبون. صافي شنو نديرو هو دوكا كان نروح باغ اكزومبل حنا مدينا الشاك تاعنا الفورنيسور وما ديبوزاش في لابنك، حنا كنروحو لابنك تاعنا ندومونديو ريلفي بانكار يخرج لنا 27 مليون دينار. هاد الشاك مازال ما خرج، بصح حنا في لا كونطابيليتي عندنا 26 مليون وكاك. لازم توجور يكون عندنا ايطا دابروشمون بانكار. هادي اون اكسترا كونطابل، تسمى واحد طابلو يتخدم في ليكسال نسويفيو لا سيتياسيون تاع لا تريزوري تاعنا لي بانك ولا بون في لي بانك تاعنا شاك بانك نديرو لها ايطا دابروشمون بانكير تاعها. واش يكون فيها؟ يكون في السولد تاع لا كونطابيليتي هكذا 26 مليون 700 كالك، سولد في لا بانك 27 مليون، في 27 مليون دينار. وهنا يدخل شاك اون سيركيلاسيون واحد صافي راه اون سيركيلاسيون مازال ما خرجش، فيه شاك واحد 215 ميل، ولازم من تحت ايطا دابروشمون بانكير يخرج لنا زيرو. فاصون نشوفوها ايطا دابروشمون بانكير نشوفوها، با بروبليم. واش درنا دوكا هكذا؟ نروحو للبينو، شفنا البينو، نروحو دوكا نشوفو 445 تي في ا. هاوليك عندنا 3 فاكتور مازال ما تريكوبيراوش. نروحو نشوفو باغ اكزومبل الكرون ليفر. عندك كونت اوكسيليار. نروحو باغ اكزومبل كونت اوكسيليار، نشوفو هذا هنا. بون خرج هكذا صغير بصح واش راح يكون فيه؟ كيما درنا كونسلطاسيون كونت يكون فيه ديبي كريدي، يخرج سوا يخرج لك لو نون تاع الفورنيسور، نيميرو دو كونت تاعو، ليكزارسيس 1 جونفي 2019 31 12 2019. خاص عندك تقدر هنا دير انت تخير، هنا تخير دير 6 موا، دير هنا في لي دات اللي تخير هايلك 1 جونفي 2019. نقدر ندير باغ اكزومبل سا ديبون واش تسحق كونفورماسيون من 1 جويي حتى ل 31 12 ولا سا ديبون. حنا درنا عام كومبلي هاوليك عندك دو فاكتور خاصة وحدة، هاوليك السولد اللي عندك 132 ميل كالك. نروحو باغ اكزومبل 445 هذا هو كونت تي في ا. هاوليك واش عندنا؟ عندنا 3 فاكتور هايليك، واحدة زوج ثلاثة 319 ميلي كالك. هادو هو البي كونت تاعنا هاوليك تي في ا سور اشا. نحبو نعرفو شحال كاين في ستوك ديال 31 هاوليك 1389 111000 و181000 هاوليك عندك 1,600,000 كالك. هذا هو في ستوك واش عندك ماتير بريمير كي نكونسوميوها. خاطش لا ماتير بريمير تدخل ستوك ومن بعد تخرج من ستوك تروح لي ماشين تاعنا ونخدمو بها برودوي فيني. دونك كي نكونسوميو نخرجوها من ستوك تجي في الكريدي. عندك لا بالونس، عندك كونت اوكسيليار. عندك بون لا بالونس خرجت صغيرة فيها لا ماتير بريمير شحال فيها 1,600,000 كالك. واش يكون فيها هنايا؟ يكون موفمون بون يكون شحال كاين عندك السولد مع الاول، الموفمون تاع العام، وعندك السولد شحال كاين في لا بالونس. نحيبك الكونت هذا باش يخرج لي لا بالونس كاع واش فيها. بون كان دوني كاين بروبليم هنا كيلكو بار. معليش نروحو دوكا شفنا البيلون، شفنا التسيير كيما قلنا مع الاول هاوليك. يكون فيد تسمى هنا ما تيزينا لا كونت 6 لا كونت 7.
واش قلنا من قبيله، عندك اون فاكتور وحده قلنا كونطابيليزيوها ما نشوفوها كيف هذه كونطابيليزات. عندك هاد لا فاكتور تاني شفناها من عند اكس 2 فيها 1 مليون 800 وكالك، نستناها كندير لكم هكذا باش تكونطابيليزيها معايا. 1 مليون 847255 اور تاكس. تي في تاعها 350968,86. التوتال تي تي سي 2,198,173,41. هذه كونطابيليزيوها. انا هادو ما كنكونطابيليزيهم وحدي تتفاصون من بعد. مشينا من عند اكس 3 شرينا deux articles C, donc matière première. Total hors taxe 1 198 500. TVA 227 715 dinars. Total TTC 1 426 215. سمحتوا لكم ما عندكمش تيليشارجي البي سي كونطا وكذا، ديروها في ورقه وستيلو كيف تكونطابيليزا ومن بعد نكومباريو. هكذا خلصوا لي لي فاكتور داشا. بون حتى دوكا نديرو ريزومي واش درنا. شفنا كيف نديرو لا ديفيرونس اونطر لي فاكتور داشا تاعنا اشا سيرفيس انفستيسمون. شفنا كيف نفيريفيو لا فاكتور تاعنا. شفنا كيف نكونطابيليزيو لي فاكتور داشا تاعنا، كيف ندخلوها للستوك، كي نخلصوها كيف نخلصو اون فاكتور وين نكونطابيليزيوها وكيف نخلصوها، كيف راح يتبدل تسمى في البيلون. نشوفو كيف راح يخرج البيلون وين يزيد وين ينقص. de toute façon j'espère نكون قدرت نلحقكم الميساج. استناونا في لي بروشين فيديو ان شاء الله. لا بروشين فيديو ان شاء الله نديرو فيها كيف نديرو فيها لا كوليكسيون لا كونطابيليزاسيون تاع هاد لي فاكتور اللي قلت لكم عليها، وما نديرو كيف نكونطابيليزيو لي فاكتور تاع السيرفيس تاعنا. كان معكم صام ديزات، يعطيكم الصحه.